دونك قلنا اون كومبيتونس. دابا هذا بحال التعريف الشمولي ديال اشنا هي كومبيتونس. حنا قلنا كومبيتونس عندها بحال ثلاثه ديال القواعد: لو سافوار، لو سافوار فير اي لو سافوار اتر. هادو ثلاثه عاد كنقولوا راه حنا compétent. Donc, une compétence est un pouvoir d'agir, de réussir et de progresser qui permet de réaliser adéquatement les tâches ou des activités qui se fondent sur un ensemble intégré de connaissances, d'habilités, d'attitudes et de comportements. دونك قلنا كومبيتونس هي لو بوفوار اي ان بوفوار داجير، يعني انت كتكون عندك واحد القدره انك دير شي حاجه. داجير، دو ريسير تنجح، اي دو بروغريسي بروغريسي ياك كتطلع درجه درجه. كي بيرمي دو رياليزي اديكواتمون دي تاش، يعني تيكون عندي واحد لا تاش. حنا دابا كمبتدئين غنعتبروها اكزرسيس. اكزرسيس حنا كندربوكم، كنمشيو من اكزرسيس ويا بروبليماتيك تطلعوا دوزيام اني ولا ايتود دو كا، دوزيام اني كديروا بروجي كله ولا ستاج اكسترا، كيمشيو بحال هكا. دونك انت فاش تيكون عندك هذيك لاطاش كيكون عندك لو بوفوار انك تخدم هذيك لاطاش سولون بيان سور داكشي اللي كتعرف لو سافوار او داكشي اللي براتيكيتي لو سافوار فير باش تقدر ترياليزي لاطاش ou des activités qui se fondent sur un ensemble intégré de connaissances. يعني انا اصلا ما غنقدر نرياليزي هذيك لاطاش، نقدر ندير هذيك الخدمه اللي مطلوبه مني اولا نحل التمرين بشكل بسيط جدا الا كانوا عندي واحد المعلومات. هذوك المعلومات هما علاش تنديروا انفورماسيون مزيان، ولكن ماشي بوحدهم. دي زابيليتي، دي اتيتود اي دو كومبورتمون. يعني كيكون عندي معلومات كنكون كنعرف كيفاش نابليكي، كيفاش نبراتيكي هذاك لا تيوري اللي هما لو سافوار. او بيان سور تيكون عندي واحد جزء ديال لو سافوار اتر، يعني انا كيفاش خدام. واحد لا ما قالش ركز صاوب ليكزارسيس ديالو، كي قلنا المره اللي فاتت لا كان هو غيتسنى داك لونكادرون ولا الاستاذ ولا غير يغمض صافي راه هو جالس بحال خدام عليه على قبل الاستاذ، ما فاهمش بانه هو عنده واحد لاطاش خصو يديرها بحال كيتخلص عليه. افترض بحال هكا واخا نتوما دابا هي تتقراو، افترض بحال هكا كان عندك تاش خصك تساليها، ساليتها مو ديك الساعه نقولوا ما كاينش استاذ ولا الا جمعتي جات معاك تجمع. ولكن انت عندك واحد لاطاش مخليها حيت الاستاذ ما تيشوفش فيك ولا حيت الاستاذ خدام مع واحد الولد اخر ولا دونك انت ما عندكش لو سافوار اتر، عندك مشكله في لو سافوار اتر. واخا يكون عندك لو سافوار، واخا يكون عندك لو سافوار فير. وهذا الشيء اللي كنشوفوه كنلقاو بعض المرات الدراري ولا البنات اللي كيكونوا عقلهم كي قلت لكم خفيف، عندهم هو نهار كيبغي شي حاجه كيبراتيكيها، وكاين نهار ما تيبغيهاش ما كيبراتيكي ما كيخدم ما والو. لو كومبورتمون ديالو الي انكوريكت، كيخدم غير داكشي اللي بغا وقت ما بغا على خاطر خاطرو. سي بون هذا كيلقى مشكل بيان سور في لي فورماسيون بحال هادو بعدا اللي كيكونوا منظ عندهم طقوسهم وفي الخدمات. هذا واخا يكون هذا غادي يخرج لينا من نوع ديال الناس اللي الا شدوا خدمه يعطيها لك تما هو بغا، حيت هو ما غيصاوبها، هو واعر صنايعي كي كنقولوا حريفي، ولكن ما غيصاوبها حتى يكون عليه راس طالع عليه اليوم الدم ما غاديش يدير ديك الخدمه، مقلق من كذا ما غيديرش هنا ديك الخدمه. هذا هو سكون ابل لو سافوار اتر. لو سافوار اتر يعني شي واحد اللي كيجيري لو ستريس، كيجيري المشاكل، كيجيري حياته، كيجيري الظروف كلهم باش هو عنده خدمه خصو يديرها. هذا الشيء علاش نتوما دابا مسميين دي ستاجير. كنتمنى تعيشوا بحال هكذا، يعني دربوا راسكم ان كي قلنا انت علم الله شنو كتجيري باش توصل مع الوحده ونص الخدمه لقرايتك. الله اعلم، حنا ما تنقولوش ساهله. علم الله اش غدير باش تشري بيسي، علم الله شحال ديال المجهود اللي غتبراتيكي باش تبدا تفهم. حنا ما تنقولوش امور بسيطه، ولكن هذاك الشيء خصك دير، وهذاك الشيء غيبدا يكون عندك لو سافوار اتر. لو سافوار اتر غتولي تتعرف كيفاش تخدم من كلشي. الظروف كنقولوا ماشي هي هذيك، ولكن واحد الوقت واخا الظروف غتكون مزيانه انت ما غتبقاش في هذاك الليفل، غادي تولي انت تتبغي تاميليوري راسك، كتوصل لحوايج ثاني اخرى. يعني دائما تتحدى الظروف اللي عندك، تتبغي توصل لحاجه واخا الظروف المحيطه تتبين لك انك ما غاديش تقدر. دونك هنا انا دائما ركزت لكم على هذاك لو فولي ديال لو سافوار اتر، حتى هو مهم جدا. لو سافوار بوحدو ما عندنا مزيان، ولكن خاص الاخرين لو سافوار فير اي لو سافوار اتر. فوالا دونك لي كومبيتونس سون دو دو تيب.
بصفه عامه الا غنقسموا الكومبيتونس اون كومبيتونس بروفيسيونيل غنقسموها لجوج الانواع. نقسموهم لي كومبيتونس سبيسيفيك، هاد الهضره دابا اللي كندوي عليها بصفه عامه ليكم نتوما كديفلوبمون ديجيتال ولاي واحد غيكون عنده كومبيتونس اللي بالنسبه ليه كومبيتونس سبيسيفيك، وعنده واحد لا كومبيتونس اللي كتسمى ان كومبيتونس ترانسفيرسال. اشنو هي لا كومبيتونس سبيسيفيك؟ شنو هي؟ كي بورت سور لي تاش تيب دو ميتيي. يعني اش؟ يعني الكفاءات اللي عندهم علاقه مع حرفتك انت، مع حرفتك انت كديفلوبور اون انفورماتيك. انا عطيتكم ديك المره لا ليست ديال لي موديل سبيسيفيك، قلنا ديال الحرفه ياك، هادوك وداخل فيهم ما يجب تعلمه لو سافوار. فانتوما من بعد تبراتيكيو لو سافوار فار لو سافوار اتر باش تكونوا عندكم لا كومبيتونس سبيسيفيك تاع كيفاش نحلل المشاكل، كيفاش يكون عندي تفكير منطقي، كيفاش نولي نخدم لاش تي ام اس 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 جافا سكريبت باش نصاوب دي سيت، كيفاش نقدر نزيد حساب بي اش بي يكون عندي سيت ديناميك، كيفاش نقدر نخدم على لي باز دو دوني اكسترا. مزيان. دونك هذا كل ما يتعلق باللو ميتي كيتسموا دي كومبيتونس سبيسيفيك. كاين جزء اخر بالنسبه للعالم كله اللي كيتسمى لي كومبيتونس ترانسفيرسال، اللي هما اش؟ كي قلنا هما الكفاءات كي بورت سور اون اكتيفيتي دو ترافاي او دو في بروفيسيونيل، الحياه المهنيه كي ديبورد دو شامب سبيسيفيك دي تاش دو ميتي lui-même. Ces compétences peuvent être transférables à plusieurs activités de travail. يعني هما دي كومبيتونس اللي انا محتاجهم ضروري في لو ليو دو ترافاي، هذيك لا في بروفيسيونيل. هما ما داخلينش ليا في الحرفه في حد ذاتها، هما محتاجهم انا. كي قلنا عطينا مثال، عطوني مثال ديال لي كومبيتونس ترانسفيرسال. اللغه ياك، اللغه ضروري لي لونغ. وكاين قلنا السوفت سكيلز. السوفت سكيلز هي الطريقه، هي كاع انت واعر في اللغه ما عندكش طريق. سوفت سكيلز كيفاش انت كتجيري لو ستريس، كيفاش انت كتقدر انك تحارب في شي نيفو ديبيتون، حيت كاين اللي ما كيعرفش، هو كيكون واعر في شي حاجه كيعرفها صافي ما يقدرش يعاود من الزيرو شي حاجه اخرى. كيفاش تحارب في واحد النيفو ديبيتون طلع اكسيتيرا. دونك كاين مجموعه ديال لي كومبيتونس ترانسفيرسال في لو دومين ديالكم نتوما دابا ولا في لافي بصفه عامه. طيب بيان. دونك لي زاتيتود اللي خصهم يكونوا عندكم، خاص يكون عندك واحد ليسبري لوجيك. دونك بيان سور هاد ليسبري لوجيك غادي يفيدكم بزاف، سي لا باز. L'informatique nécessite de la logique, un peu de maths élémentaires et un esprit plutôt ouvert aux concepts abstraits. Donc حنا اللي كنسميوه التفكير المنطقي، ما كنقولوش خاصك تكون واعر في الرياضيات، كنكتبوا هنا المات اليمونتير، مي كوميم خاص يكون عندك واحد تفكير منطقي، واحد التفكير منطقي. هذا الا ما عندكش يكتسب، ما كيتزادش به الانسان. كاين اللي دابا نتوما فاش غنبداو خدامين سورتو لي زالغوريثم، كاين اللي غيبدا يجيو الامور سهله دغيا كيفهمها، عنده تفكير لوجيك. ولكن كاين اللي غيلقى مشاكل ما يقدر يكتسب، خصو غير يعرف كيف لكم الطريقه الصحيحه باش يبدا يكتسبوا. وتيشوف هذيك المشكله اللي هي عباره على اكزرسيس مثلا في المراحل الاولى، كيحاول هو يدير لنا الطريقه تاعو تاع الحل. وكيخاصو ان كوتش ولا واحد الاستاذ ولا واحد فورماتور اللي كيخدم معاه السوليسيون ديالو. علاش انت واش ما فهمتيش هذه غلط، هذه راه ماشي هكا كدير، ها هي علاش غلط كذا كذا كذا. هذا حال هكذا باش غيقدر يكون سكون ابل لا لوجيك. والخطا الكبير اللي يقدر يدير هذا الشخص هو يشوف تمرين والحل ديالو. الا شاف التمرين والحل ديالو عمرو يكون لا لوجيك دو تو، جامي دلا، سواء في فيديوهات سواء مثلا انا كتب شي تمرين و جو سي با عطيتكم 15 دقيقه وداك الشيء، شفت شي وحدين ما شفتوش، ما فكر عليه حتى واحد، حتى هو ما دار والو، حتى هو ما ماشي كيقول لك انا ما عرفتش منين نبدا وجالس، وما عرفتش منين نبدا في الشهر الاول والشهر الثاني وجالس، ما عمرو غيبدا. كيشوف غير لو سوليسيون اللي كيتكتب. وكيقلت لكم قبيله الخطا الكبير هو انه دائما فاش تنشوف الحل كيجيني ساهل. دائما هذه خذوها، دائما الا ما خدمتيش حتى كلشي غيجيك ساهل. اللي كنتي عا كتشوف كلشي غيجيك ساهل.
ولكن ملي كتخدم حتى عاد كيبداو يخرجوك شي مشاكل، عاد هذوك المشاكل. المهم تتعيش كي كنقولوا انت كتعيش التجربه، خاصك تعيش هذيك التجربه. انا دابا كنعاود وكنكرر، سواء التجربه اللي كتكون تيوريك فاش يكونوا تمارين بورقه ستيلو، سواء التجربه اللي كتكون براتيك بحال لابارتي ديال الالغوريثميك اللي غنبداو كاين فيها جزء كبير في الاول ورقه وستيلو. كيفاش غنديروا الحل هذا ورقه وستيلو، العقل كيخدم. عاد غنقراو بيتون باش نشوفوا كيفاش غنترجموا داكشي لا ماشين. هاد لابارتي هادي كتبغي كتفهم بيتون ساهل، ملي تضبط لا ريفليكسيون ساهل هذاك الشيء، ما كاينش مشكل. هذاك الشيء كيبغي البراتيك ثاني، هو ما فيش مشكل ولكن خصك تبراتيكي. تقدر انت تكون تكتب وبيتون مثلا خاصك دير واحد القوس في واحد لا فونكسيون لا ميثو، واحد لا فونكسيون برانت، انت نسيتي داك القوس غيطلع لك ايرور اكسيتيرا، نسيتي شي كيمي، نسيتي شي حاجه، ما حدك كتشوف صاحبك ديما كتشوفوا واش دارها ولا لا، كيجيك ساهل. وانت الا ما طابيتيش ما غتحسش بيها. نهار تجي الامتحان تكتب ورقه ستيلو غتنسى شحال من حاجه. داكشي علاش الاستاذ واخا هو الامتحان بورقه ستيلو نقدر نقول لك انا من الامتحان كنعرف شكون اللي كيطابي وشكون اللي ما كيطابيش، شكون اللي كيبراتيكي وشكون اللي عمرو هز لا ماشي ما عارفش لا ماشي من الورقه ديالي، لانه هذاك اللي كيطابي كتكون دازت عليه عارف شي اشياء، واللي ما عمرو طابا حتى هو كيبان كلشي داكشي اللي ما فراسوش. كيقول لك بحال برانت مينيسكول بحال ماجيسكول مالها بحال وكون كان دايره في لا ماشين شوف راه ماشي بحال اكسيتيرا. كاين شي اشياء اللي غتولي عندك اللي كيجرب بديهيه كاع ما يغلط فيها. واحد مسكين كان كيتفرج حتى ديك الساعه كتنقص ليه نقطه هنا، كتنقص ليه نقطه هنا، كتنقص ليه نقطه هنا، وما تيفهمش علاش. هذا هو المشكل، انه ما غاديش يفهم علاش. دوزيام ابتيتود اللي خصها الواحد يكونها كما قلنا هنايا، ماشي كتجيو بها، تقدروا تبداو تكونوها تكتسب، هي ليسبري داناليز. هي ليسبري داناليز. Face à un problématique complexe, il suffit de le découper pour trouver des solutions simples. هذه واحد القاعده الذهبيه. هنايا الاستاذ ها هو عطاها انغرا ومزيان عقلوني اشنا هي. Face à un problème complexe، فاش يكون عندي شي مشكله هي في الحياه وفي البروغراماسيون حنا دابا ندوز فيها كومبلكس، يعني فيها بزاف معقده، فيها بزاف روينه ما مفهوماش، فيها بزاف المشاكل، مشكله فيها بزاف المشاكل ياك. اشنو خاصني ندير؟ كيفاش غتواجه؟ شنو هي طريقه المواجهه ديال ديك المشكل؟ هادي تبقى تسمها ديكوبي لا بور تروفي لي سوليسيون. ديكوبي هذا راه قلت لكم في الحياه كاين مثال تاع فرق تسود. فرق تسود فاش يبغوا كاع يمشيو شي بلاصه كلشي كيحكموا فيها ما كياخذوش فاش غنقولوا جينا شي ثقافه مجتمع بغينا نهدموها ما غنجوش ليها كلها، راه كيشوفوا حاجه كيف يخدموا عليها. فرق تسود. هاد القاعده عقلوا عليها في الانفورماتيك سا مارش تري بيان. ما عمرك تقول انا باغا ندير كتب داك لو تيتر كبير، عطاني استاذ تمرين مرول ولكن انا نجز وغيولي لي مشاكل صغيره سهله الحل، غنحل كل وحده فيهم صافي بحال شي خيط مخبي كتبدا تمشي مع كل عقده تتحلها وكاين لك الامور سهله جدا صافي. دونك عقلوا على هذا البرانسيب ديال انني خاصني نديكوبي لو بروبليم كومبلكس اون دي سو بروبليم، كل واحد عنده حله البسيط وانا نجمع كلشي غيعطيني الحل العام ديال هذاك لو غران بروبليم اللي كان عندي في الاول. De manière générale, le bon développeur doit prendre le temps de réflexion avant de foncer tête baissée, écouteurs aux oreilles sur son clavier. يعني وهذا هو الخطأ الكبير اللي كيديروه واحد العدد ديال لي ديبوتون، كيقول لك انا نولي واعر في بيتون، انا واعر في شي لونغاج ياك جافا سكريبت مثلا. انت بعدا خصك تولي واعر في لا لوجيك. كي قلنا حنا غنوصلوا لواحد نيفو تعمل شي لا لوجيك الا ضبطتي الشغل افكارا عندك في مخك تقدر تكتبها بالدارجه، انت ترجمها ليا بالبيتون، ترجمها ليا باش ما بغيتي، غتولي تقول لي شتي الا جربتيها غتصدق، متاكد منها غتصدق. سي بون
الفكره خاصها تكون منظمه عندك بواحد الشكل لوجيك متاكد منه انه خاصك ديك الساعه غير تكون تعرف الجافا سكريبت ولا تعرف البيتون ولا تعرف داك اللونغاج اللي هو غير غطابي بيان سور ما تتغلطش في اقواس حل هنا سد هنا هذاك عارف يعني طابيها وغادي تصدق لك 100% بلا ما يخرج لك لي بوغ. ولكن هذا ماشي النيفو الاول عادي. حنا نتمنى انه يخرج لي البوغ يخرج لي ايرور وخاصني نفهمو. دابا كاين اللي كيخرج ليه بوغ وكيتخلع ما هذا ما كيبغيش يصدق. والجمله الشهيره ديال لي ستاجير استاذه كلشي صحيح وما صدقش كلشي صحيح وما صدقش جمله خاطئه. ملي ما صدقش اشنو في شي حاجه غلط انا ما عرفتهاش عادي انا ما عرفتهاش كتلقى انت حاسك تقول كاين شي حاجه كاينه مارش با وعييتي شوفها ما جبدتهاش وتقدر تجبدها تلقاها شي حاجه بعيده كون رديتي لها البال كاع ما تضيع لك واحد يومين ديال الخدمه تقدر. ولكن تتعلم التعليمه كي كنقولوا سي بون دونك كترد ليها البال وهكذا كتكون مزيان. يعني هنا باش تفهموا بان الجزء ديال لي لونغاج دو بروغراماسيون جزء ثانوي من وراء لا لوجيك وليسبري داناليز كيفاش يكون عندي مشكل كيفاش غادي نقسموا لمجموعه المشاكل ونبدا ندير الحل اكسيتيرا. كاينين خطوات. هذا الشيء راه كندويو دابا على البروغراماسيون قبل انني نتعلم ان لونغاج دو بروغراماسيون. l'esprit d'équipe bien sûr هذا خاصكم ياك. l'esprit d'équipe traduit la capacité d'une personne à participer à l'atteinte d'un objectif partagé, à collaborer avec les autres, à privilégier la réussite du groupe plutôt que sa réussite individuelle. Ce lien est uni et leur donne l'impression de faire corps les uns avec les autres, de former une équipe. Donc هنا ضروري انكم تبداو تتعلموا من دابا انكم تخدموا اون ايكيب. قلتها انا جو سيبوز المره اللي فاتت وغنعاودها. انت الا بغيتي تخدم وشرحتي لشي واحد اخر ما غاديش يديلك بلاصتك. كنتي غادي حتى الاول راه غتبقى تجي حتى الاول. ديسكوتيتيو مجموعين واحد المجموعه درتو خدمتو في تيمز ولا خدمتو تجمعتو في شي بلاصه هكا فيزيكمون شرحنا لبعضياتنا ما غادي ينقص لك من العلم ديالك حتى حاجه. بالعكس غادي تستافد كيفاش تخدم مع ناس حيت انت كديفلوبور ما خاصش تكون واحد كتعرف تخدم مع راسك. ما عمرك كتلقى راسك خدام مع راسك فهمتي. الا خدمتو في الشركه هذه راه باينه كاينه ايكيب باينه غتخدم مع ناس. الا خدمتي نقولوا شنو الاحتمال اللي تخدم بوحدك هي الفريلانس شد بروجي وتخدموا واحد شويه كيكبر لك الخدمه خصك تخدم معاك ناس سي بون. دونك دائما غتحتاج ناس. داكشي علاش تنقولوا حنا داكشي كيمشي باغاليل. ما نكونش انا واعر في التكنيك وما في العلاقات وفي التعامل وفي هذا ما كنعرفش. وهنايا حنا راه كندويو شوف هنا قلنا كولابوري لي افيك لي زوطر يعني حنا كنخدموا على واحد الهدف وهذه غتبان لكم مزيان. الا ما جربتوش هاد العام غتبدا تبان لكم في الستاج وفي البروجي ديال العام الجاي. نهار غتخدم مع شي حد حيت في الغالب تخدموا بينوم جوج ولا ترينوم ثلاثه ايوا ديك الساعه كتلقى راسك واخا صاحبتك خدمتي معاها وكتبدا شي روينه ماشي هي هذيك درنا وقالت لي عندي مشكل كاد عطيتها الخدمه ما دارتهاش لا شي مشاكل كاين. علاش من المشكله تاع الناس ما كيعرفوش يخدموا اون ايكيب. لا خاصكم تبداو تعلموا تخدموا اون ايكيب لان ما عندكمش كيفاش ديروا اون بو با ترافايي سول. خاصني نخدم انا كجزء من كل هي هذيك انا جزء من لو كور جزء من لو كور. عندنا واحد لو كور اللي هو هذيك ليكيب خاصنا ننجحوا كاملين ما يمكنش انا غنجح الا كنت في ايكيب واخا ننجح صافي كنطيحوا بجوج. دونك اوسي كاينه لا كيوريوزيتي لونفي دو سوتو فورمي هذه قلناها المره اللي فاتت. لوتو فورماس ياك لا كيوريوزيتي هي اش الفضول المعرفه. هذه كي كيديروا ليها هذه مالها صدقات ليهم ما صدقاتش ليا مال انا هذاك صاحبي باش فايتني هذا الاستاذ الشيء اللي كيقول علاش انا ما فهمتوش اجي نشوف واش كاين شي حل هذه هي لا كيوريوزيتي يعني الفضول انني نمشي نبحث على العلم ديال التخصص ديالي باش نحاول في هذا العام نفيد لو ماكسيموم كو جو بو باش ندوز لحاجه اخرى باش ندوز ان شاء الله لحاجه اخرى. لونفي دو سوتو فورمي هذه راه دوينا عليها يعني انت بعدا خصها تكون عندك لونفي انك انت بغيتي بعدا تمشي تقلب على الخدمه نهار تبغي. نتوما دابا الجيل ديال المعرفه موجوده ما غاتشري كتاب ما عرفتش غير داكشي دي فابور ما غتساليوش
كاين لي فورماسيون بايون، كاين اي داكشي دفابور عطاه الله. داكشي اللي يديروا لكم التكوين المهني كبلاتفورم موجودين عطاه الله. يعني واخا يكون هو نورمالمون تيتخلص عليه، نتوما راه عندكم لو كونت تدخلوا ليه. كي قلنا سكولار فوكس اللي هي بيبليوتيك فيها مجموعه ديال الكتب تقدروا تقراو منها. كاينه سي بي تي اكاديمي اللي فيها من غير الكورات دابا ديال الاساتذه، كاين كورات اخرين. كاين حتى ويب فورس 3 جو سيبوز واحد ال ام اس غيعطيكم ليسباس ايتيديون اللي تقدروا تيليشارجيو منه هاد لي كور. حتى الله من نجيبوا لانفورماسيون ومن ما توضروا ما والو، ولكن انت اللي خصك تحدد الوقت وتكون عندك الرغبه انك تعلم. بيان سور كاينه اوسي لا كومونيكاسيون شي دوين عليه. الا ما كنتيش كتعرف تدوي غيدوي شي واحد في بلاصتك، سيتادير انت غتخدم وهو غيدوي غيقول انا درت ولا حنا درنا. كلتا الحالات هو يقدر يكون ما دار والو وانت ما غتستغناش عليه حيت هو كيدوي. سي بون، نتوما فو زيت با دي ماشين، حنا كاملين اوني با دي ماشين. ما خاصناش نكونوا اكسيلون في اللغه، ولكن خاصنا نكونوا نعرفوا ندويو، نسلكوا راسنا، ندوي نبريزونتي. ندوي راه ما فيهاش اللغه كلغه، فيها الحشمه ما خصهاش تكون فيها انني نكون انا تايق في داكشي اللي درتو، فيها انني نوض انا نقول درت كذا وكذا وكذا حيت كذا وكذا واخا هو غلط. نشرح هذه وحنا دابا في لا فورماسيون. انا كيبان لي بحال هكا استاذه انا بحثت وانا كان عندي واحد لو ستاجير واحد كيجيب لي دائما جوج الحلول، تيقول لي استاذ انا هذا الشيء يبان ليا، ولكن انا فاش بحثت لقيت هذا الشيء، وفي هذاك الشيء اللي بحثت ما فهمتش هذه وما فهمتش هذه، ما عرفتهمش علاش داروا. سي بون، شتو هو بعدا من بادي حنا غنشرحوا ليه علاش هذاك الشيء اللي دار فين الخطا فيه وعلاش خاصنا نديروا كذا. الا كان داك الشيء اللي لقاه في البحث ديالو صحيح، يعني ماشي تيدير له كوبي كولي ويجيبوا لي باش انا نقول ليه برافو تري بيان صافي. حتى هذه قضيه نقدروا حنا نشوفوا شي ستاجير وهذا كوبي كولي كيبغي يبان واعر، الاستاذ حتى هو يقدر يتهنى ويقول ليه تري بيان ويدوز. حنا ماشي بغينا نبانوا واعرين. دابا فاش تكون عندنا واحد لا فورماسيون بحال الناس اللي كيمشيو يسجلوا مثلا في مراكز اللغات، واش هو في نظركم بغى يمشي يكون واعر؟ هو كان واعر ما يتسجلش. ملي كنسجل وكنحط فلوسي اش كندير؟ كنتسلطح وكنولي ندوي، وسورتو الا درت النيفو ديال كومونيكاسيون كان خاصني ندوي وهذا حط فلوسي باش نتعلم. ايوا حتى نتوما دابا راكم جيتو درتو واحد لا فورماسيون اللي حاطين فيها واحد المجهود كبير، واحد عامين من حياتكم، ستادير كان خاصك تقاتل على انك تعرف تدوي تبريزونت. ماشي مشكل غلط ولا ماشي تغلط، ماشي مشكل. كي قلنا حنا دابا نقدروا نسلكوا بالنيفو اللي كاين باش ما نديروش اللغه كعائق، ولكن الا قدرتوا تحسنوا منها احسن لكم. تمشيو تشوفوا لونجلي ديالكم تشوفوا بانها في البرمجه لونجلي مثلا هي الاولى، نحسن منها مزيان غتنفعني، ما غتخلينيش انا كنخدم واحد كيدوي في بلاصتي ما غاديش نقدر ايفولوي في لا كارير ديالي. نبقى هذاك اللي كيخدم في الباك اند وراء الكواليس. ميثود دي ريغور، دونك الانسان كيخاصو يكون بيان سور ريغورو، ملتزم، منظم شغلو. هادشي بينو وبين راسو، زعما ما غيوقف عليه حد، خاصو بينو وبين راسو. وكي كنقول لكم ديما راه هو ماشي حيت كيدير هادشي راه ما عايش، يقدر يكون عايش اكثر من داك اللي غتالف. هو غير فاش تيجلس واحد نص ساعه عرف راه جلس نص ساعه في خدمته، ماشي n'importe quoi. Donc numéro 4 s'informer sur le programme de formation. هذا غادي تكونوا ديجا شفتوه اللي هو ديجا لو تيب او لا دوري ديال لا فورماسيون. دونك ها هي قدامكم قداش واحد العدد ديال الناس اللي كيقول لك غنقراو عامين ونص. ها هي شفتوها شحال غنقراو 2 ans، غنقراو 2 ans en mode résidentiel. يعني حنا عندنا مجموعه ديال لي مود في التكوين المهني، نتوما لو مود ديالكم ريزيدونسيال، كتحضروا لي كور ديالكم، عندكم اون فورماسيون هيبريد اللي فيها واحد الجزء تاع ديستونسيال غنشوفوه. دونك من بعد كاين عندي كما كتعرفوا العام الاول اللي هو طون كومان، وكاين عندي الدوزيام اني اللي كنديروا لا سبيسياليتي كما قلنا لكم. دونك الطريقه ديال التعلم غادي تبدل واحد شويه في التكوين المهني، غتولي اون بيداغوجي اكتيف. كي قلت لكم الاستاذ هو ماشي استاذ، نتوما عندي انا جو سوي اون فورماتريس مكونه، وانت ما سميتكش اليف، سميتك ستاجير. ستاجير يعني متدرب، بحال شي واحد اللي مشى كيخدم كيدرب على شي حاجه، كنقولوا هذاك تيدرب.
كيدرب يعني كيخدم بحال الميدسان اللي كيكون كيدرب كيمشي للبلوك اكسيتيرا اكسيتيرا. وكاين واحد الكوتش اللي هو داك السي الميدسان الكبير اللي كلف. سي لا ميم شوز. يعني هنا كندويو على واحد لابرونتيساج اللي كيكون ماشي من طرف واحد. بحال دابا انا كنعطي لانفورماسيون وانتم كتصنتوا. نو سي با كوم سا. هاد لا فورماسيون ما كتكونش بهذا الشكل. ليس من دور الاستاذ انه يدير كل شيء وانتم من دوركم انكم تصنتوا. لا ماشي هذه هي لا فورماسيون. دابا حنايا حيت سون دي انفورماسيون ماشي مشكل غادي نديروهم ندوزوهم عادي، على اساس انه قلت لكم في الاصل خاصك انت تقلب على المعلومه قبل. ولكن كنقولوا بعدا حنا غنحيدوا اللي علينا تعرفوا مزيان اشنا هو هذا التخصص وكيفاش ممكن تقراو فيه. غير هو من بعد ها هي القرايه. اسي دو فوار لا pédagogie active désigne un ensemble de méthodes pédagogiques qui ont toutes en commun la volonté de rendre le stagiaire acteur de ses apprentissages. شكون هو اللي كنقولوا لاكتور برينسيبال، الممثل الرئيسي في لا فورماسيون؟ شكون هو؟ هو لو ستاجير. يعني الاصل هو ستاجير كيخصو يقرا هو. الاستاذ هنا للمواكبه لتصحيح الاخطاء، ماشي يجي يعطيك الدرس. حيت الا تسنيتي الاستاذ يعطيك الدرس ما عمرك انت غديرهم دوك التمارين الكافيه، ما عمرك غتدرب. غادي نوليو حنايا غير في لافاك نعطيك الدرس وصافي حفظوه ورجعوا ليا. وحنا ماشي هذا هو التكوين المهني. حنا خاصنا نديرو دي زيتود دو كا، تدرب على مجموعه ديال الامثله وتقدر توصل حتى الامثله حقيقيه على حساب كي قلت لكم لو نيفو ديال ليكيب اللي كاينه. تقدروا نصوبوا يعني نخدموا على ان بروجي. خلاص من خرجتي من بروميير اني نتوما عندكم بي اش بي توصلوا تصوبوا ان سيت كاملين. درنا السيت كل واحد دار فيه شي جزء، هو سيت ديالنا كاملين. الواحد خدم فيه بارتي اللي كيتعلم فيها. راه كيمشي يضرب تماره يقلب يبحث استاذ انا وقع لي هذا المشكل كذا. والاستاذ للمواكبه وانه يديليميتي شنو خصو يتقرا، ماشي تيخليه ثاني يقول ليه سير تبحر. الا تبحر في داك الشيء ما غيوقفش. يعني الاستاذ دائما عنده واحد دور مهم. Ce type de pédagogie part du principe que c'est en faisant que l'on apprend. يعني قال لك هنا في هاد لا بيداغوجي اكتيف عندها تتنطلق من واحد البرانسيپ ديال تعلم بلا براتيك. en faisant que l'on apprend. هو التعلم القديم ديال بلا دبلومات بلا والو. فشي واحد تيخرج مثلا خارج من الخدمه ما قراش كاع، ما كانش نقولوا القرايه، كيمشي يبغي يتعلم شي صنعه. اش كيدير؟ كيبغي يمشي يتعلم شي صنعه شنو غيدير؟ غيمشي عند شي معلم حرالفي في داكشي، كيجلس معاه. هو شنو كنسميوه؟ متعلم. اش كيشوف فيه؟ غيشوف فيه واحد شويه، ولكن ما غيبقى كيشوف فيه. تيسالي ويقول ليه المعلم برافو عليك وصافي؟ لا، اش غيدير؟ مره كيبدا بداك الشيء الصغير غادي صافي تيوليو كي كنقولوا هو اللي كنعولوا عليه. سي بون. دونك ملي كنعولوا عليه ستادير كو صافي ولا حريف. هذه هي لا بيداغوجي اكتيف. يعني انت اللي كيخاصك تعلم، انت اللي استاذ هذا هو دوره. ما تقولوش لا استاذ ما شرحش ليا الكور. استاذ ما خصوش يشرح لك الكور. استاذ ما خصوش يشرح لك الكور، هذيك ماشي خدمته. غير شي اش نقول لك شي قسم تاع علاقه كيقولوا ندير لو ستريكت مينيموم، انا ندير اللي عليا ودبروا راسهم وما يشدوا داك الدبلوم ولا كاع اللي يشدوه. اما هو الاستاذ ماشي خدمته. الاستاذ خاص يكون بحال هذاك المعلم اللي كيتعلم منه انت الصنعه، انت كدير واحد المجهود. فوالا. Donc à l'inverse de la pédagogie traditionnelle qui part de la théorie pour aller vers la pratique. الطريقه القديمه او العاديه اللي كديروه هي هذه تاع انت تتربع ايديك والاستاذ تيدير الدرس، كتشد داكشي اللي كتب تيطردوا ليه في الامتحان كتنساه وتقول نجحت ب 19. اش عرفتي؟ ما عقلتي على والو، المهم راك دزتي. سي با سا سي لا بيداغوجي تراديسيونيل اللي ما عندها حتى علاقه مع لا بيداغوجي اكتيف اللي هي اللي خدامين بها حنا دابا. il privilégie les situations authentiques de recherche, d'investigation au cours desquelles le stagiaire doit comprendre et maîtriser les différentes ressources que l'enseignant met à sa disposition. يعني الأستاذ غادي يعطيك الوسائل لي ريسورس. غيجي يقول لك اودي راه الكور حطيتو لك في تيمز، ولا الكور راه كاين في فورس 3، ولا كاين كذا، غتدخل ليه غتقرا هذيك الجزء، غدا غنجيو نخدموا هذا التمرين.
انت تتمشي تقاتل مع داك الكور، فهمتي تبارك الله ما فهمتيش تقدر تحاول تقلب دير باش تكون لوطو فورماسيون، باش تكون اوتونو كتكون لوتونومي ديالك. دونك من بعد كتكون اوتونوم، من بعد كنجيو خاصنا نديرو ان ريزومي نشوفوا واش هذوك الناس تعلموا نيت بصح، داكشي بصح اللي تعلموه صحيح، الاستاذ كيصحح المفاهيم وكيدوز كيعطي لي زيتود دو وديك الساعه حسب النيفو ديال القسم. سينو خدمتي بالطريقه العكسيه هذيك الساعه تتخرج انت تشد ديبلوم، يا استاذ كيدير لك الكور، يدير لك التمرين تاع والو كيصحو هو الدراري عيانين وفي الاخر يقول لكم ما قراونا والو. واش تتبع انت اصلا ما كانش خاصك تجي بحالك انت غيدير يقري هذاك الاستاذ، ما محركش ما كدير والو، هذاك الاستاذ كي غيدير يقريك. راه خاصك تنطلق انت من واحد الحاجات تبدل واحد المجهود وهو كيطلع النيفو. تتمرين الف استاذ كيصحو واش غيوصل معكش من نيفو غيوصل، ما يمكنش. دونك هنا تتشوفوا بان لا سيبل هي اللي كتحكم، فو لي ستاجير اللي كتحكموا في لا كاليتي ديال لا فورماسيون ديالكم، كتحكموا عليها كايكيب. نتوما فوزيت واحد ليكيب اللي غتحكموا في لا فورماسيون ديالكم كيما بغيتوها دوز راه غادا دوز. Voilà, donc l'intérêt de la pédagogie active. شنو هما زعما لي زافونتاج ديالها؟ دونك اون ابرون بار ليكسبيريونس براتيك. دونك هذه اول حاجه، هذه خصنا حنا نتعلموها، ان الانسان خاصو يبراتيكي، ديما يتعلم بالبراتيك. ومن بعد غادي نقول لكم فاش تاخذوا الدبلوم الا بغيتي تتعلم شي حاجه جديده تبراتيكي بروجي، كتقول اجي نصاوب واحد السيت ويب شي حاجه ما بقاش فيها والو وكتبدا تعلم وتبراتيكي، تجي تلقى راسك ساليتي الفورماسيون ساليتي البروجي دقه واحده. هذه هي ليكسبيريونس بار او l'apprentissage par la pratique, pas seulement dans un contexte académique. Donc كتكون apprentissage expérimental. On apprend mieux avec les autres sociaux. Donc يكون عندنا واحد l'apprentissage collaboratif. c'est vrai. بعض المرات الاستاذ واخا ما عرفتش اش يقول ولا اي واحد، ماشي بحال الا دويتي مع صاحبك كنتو كتناقشوا نتوما كتشرح وكيشرح ليك وكتفاهموا، هذا كتلقاو بعض المرات عندكم نفس المشكل. هكذا كنقدروا حنا نلقاو الحل، بعدا اون ديتيكت لو بروبليم وكنقدروا نلقاو ليه واحد لا سوليسيون. دونك ضروري خاصكم ديروا واحد لي زيكيب ديال لابرونتيساج. On apprend mieux quand on rencontre un problème particulier. Donc apprentissage par problème. هادشي اللي قلت لكم ديال لا تكن متفرجا. سي بون، هي هذه on apprend par problème. يعني انا كنغلط كيوقعوا مشاكل كنحلهم صافي نتعلم، قد استطيع نقلب ونلقى اليوم الحل. نقدر يكون خاص باقي انا في واحد المرحله خص يكون معايا استاذ كوتش يقول لي هذه انت لا راه هكا كدار هكا كدار. من بعد كنولي نلقى الحلول راسي. على دابا انا مثلا فاش نبغي نتعلم شي حاجه جديده الدقه الاولى غنجيبها 100% صحيحه، غادي يكون عندي مشاكل، ولكن وصلت لو نيفو تاع تنحل المشاكل لراسي، تاع نجوجلي عليهم ونجبدهم ونعرف وهذه هي علاش غلط وهذه علاش صحيحه اكسيتيرا. انت كواحد الانسان مبتدئ في واحد الدومين عادي جدا غيكون معك كوتش اللي هو داك الاستاذ غيشوف ليك تمارين. اذا هنا كتفهموا ان هذه الطريقه كديماري من انك انت عطيتي شي حاجه، وماشي انا نقلها عند صاحبك وحاطه ما عندنا ما غنستافدوا. انت عطيتي شي حاجه واستاذ خاصو يصحح هكا. خاص هذه هو تقول راني كنقرا، هي بحال هكا ملي تكون وكتحس براسك كتعلم انك انت داك الشيء يقدر يكون صحيح. وحنا الكتب ما نوضوش كاع واحد اللي عنده صحيح ما ينوضش، داك اللي عندهم مشاكل هما اللي بغيناهم نشوفوا هذاك المشكل ماشي على داك الشخص. حيت كي قلت لكم ملي كيكون واحد عنده المشكل عرف راه الثلثين عندهم نفس هذاك المشكل. دونك كنقولوا ها هذا ملي كنكتبوه في السبوره ولا كنديسكوتيو في تيمز ولا كنولوا نقولوا لهاد الناس شكون اللي يشرح الاخر علاش هادشي خطا. خاص فو كاملين تقدروا تعرفوا تكتشفوا علاش هاد لا سوليسيون اللي كتب فوتر كاميرا راه غلط. ملي تولي تكتشف علاش ديك الساعه راك غادي كتعلم مزيان. تقدر تكون انت تتصوب داكشي صحيح، ولكن انت الا عطيتك شي سوليسيون غلط تعرفها علاش غلط. وهذا الشيء راه غتلقاوه في الكونترولات اللي غنديروا ان شاء الله. تقدروا تلقاوني حاطه لكم اكزرسيس فيه واحد اقتراح ديال جواب كاين ونقول لك
pourquoi cette solution خطأ فينا هما لي زيرو وتخصك انت بيان سور على حساب قرايتك وهذا تقول هذه راه غلط حيت كذا ها الصحيح، هذه راه غلط حيت كذا ها الصحيح. هذه هي الطريقه كي قلنا ديال التعلم. on apprend mieux quand on rencontre un problème particulier. Apprentissage par problème, on apprend mieux quand on est impliqué dans un projet particulier. Bien sûr انتوما غادي تشوفوها ملي كتكون عندك خدمه خاصك ديرها، ديك الساعه غادي تعلم بزز منك، غتعلم بزز منك. غتشوفوا كاع يقدر يكون شي واحد دابا اليميني مشى بحالاتو، الا تلاقيتوه سولتوه غادي تلقاه على الاقل راه تعلم في الستاج وفي البروجي وفي داكشي اللي كان مجبر انه يخدم فيه. عنده واحد لاطاش ديالو ما غير في ليكسبوزي، الا كانوا دي زيكسبوزي في شي اكزرسيس كان المفروض غتلقاه ضروري يتعلم فيه شي حاجه. Donc les conditions d'obtention du diplôme ou les modes d'évaluation اللي كاينين، قلنا بان جميع لي موديول كندوزو فيهم لي كونترول كونتينيو، لي زو اف ام، لي ايفالياسيون دو فان دو موديول، لي زو اف ام ياك. هنا كما كتشوفوا بان ليكزامان دو باساج بور لو مومون راه ما كاينش ديال العام الاول، ولكن في العام الثاني نفس الطريقه جميع لي موديول كدوزو فيهم لي كونترول، وفاش يتسالى الموديول كدوزو لو اف ام. وفي وسط العام شهر 3 ولا 4 ولا على حساب نتوما فين كتقراو التقسيم كيفاش يكون من طرف الاداره، كتخرجوا ان ستاج ديال شهر في لونتربريز. حاولوا تلقاو شركه اللي تستافدوا منها نتوما، انت اللي كتبحث على هذيك الشركه فين بغيتي دوز. ونورمالمون قبل انت خصك تفكر اش باغي دير وتقلب على الشركات اللي كيخدموا هذاك الشيء وتحاول تدفع لهم السي في ديالك ويقبلوك. ما يجي داك الوقت 10 3 ولا 4 تلقى راسك عندك فين دوز ستاج، ماشي غير في اي حاجه نمشي ندير نيمبورط كوا اكسيتيرا. حتى داك الشهر كاين اللي كيستافد منه كاين اللي لا. المهم كاين ستاج، كاين اوسي حتى لو بروجي. وفي الاخر ديال العام ديال دوزيام اني، يعني النهايه ديال القرايه ديالكم ديال عامين، كدوزو ليكزامان دو فان دو فورماسيون اللي هو امتحان ناسيونال. كان قبل كيدوز تيوريك وبراتيك، كان كيدوز في يومين. نهار كتجيو دوزوه تيوريك جميع المواد اللي عندهم علاقه بالتيوريك، يعني فيهم جزء تيوريك، وكتجيو تعاودوا دوزوه نهار اخر كيكون عند كل واحد جالس في الماشين، كيكونوا قادين لكم لي سال كل واحد في لا ماشين ديالو. ديك الساعه كدوزو براتيك، كتصاوب داكشي اللي خصو يتصاوب، كيكون فيه بارتي باز دوني، بارتي واحد اللوجيسيال وسيت، كتصاوبهم في 4 السوايع. ديك الساعه كتجاوب على الاسئله اللي عندك، ماشي سيت كامل دو ا زد، ديك الساعه كتجاوب على الاسئله اللي عندك كتجاوب عليهم. هذا براتيك. هاد عامين الاخرى المره العام اللي قبل من هذا فاش كان الحجر، وهاد العام دوزوهم سانتيز. يعني اش سانتيز؟ يعني ما داز في الجزء البراتيك، داز غير تيوريك. هاد العام ماشي هاد العام، نتوما هاد العام دابا ماشي كونسيرني، العام ديالكم ما عرفتش كيفاش غادي يكون. مي كاين ان اكزامان دو فان دو فورماسيون اللي كيكون ناسيونال، يعني كاع الناس ديال الديفلوبمون ديجيتال في المغرب عندهم نفس الامتحان، كيكونوا فيه دي فاريونس. دونك المهم نتوما كدوزو نفس لي فيرسيون، كيتصحح ما كيصحوش ليك الاساتذه ديالك، كيتفرقوا كيمشي لمدينه اخرى يتصحح اكسيتيرا، تيكون عنده كويفيسيون طالع.